السلام عليكم. هاد l'appartement فيها 97 mètres carrés، هي اللي كاينه بهاد المساحة في هاد les immeubles. هذا هو l'entrée ديالها، هادي 68، راه مازال حتى هي باقا. هذا l'entrée ديال l'appartement، cuisine كبيره، عندها accès la terrasse تما، bien équipée، visiophone moderne. هنا كنلقاو صالون، صالون كبير، ارضية رخام perlatino خيال، les spots LED، électricité Ingelec. هنا chambre parentale كبيرة مشمشة مزيان. بلاكا عندها البالكون. هاد l'appartement هادي كاينه في عين السبع، اللي بغا يتصل بينا نوريوه ان شاء الله. هنا ال chambre، accès la terrasse. هنا deuxième chambre، troisième chambre هي parentale. هنا salle de bain. اللي بغا هاد l'appartement يتصل بينا نوريوه ليه ان شاء الله. كاينه في عين السبع، مرحبا بكم.